مرحبا الشباب وبنات، كيفكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. معكم لمبا، رجعت لكم في فيديو جديد. مثل ما نحن متعودين، كل فيديو انزله على اليوتيوب يربح معنا 5 اشخاص. اذا ما انك مشترك في القناة، بتمنى انك تشترك وتفعل جرس الاشعارات وتطبق الشروط، وراح تكون من الرابحين بنسبة كبيرة جدا جدا. كل اللي عليك انك تشوف الفيديو من الاول للاخير وتعطينا لايك وتعطينا اكبر عدد ممكن من التعليقات، تعليقات حلوة مزوقة منك، واهم شيء تكتب ال ID كل تعليق تكتب، okay؟ وانا باخذ ال ID وراح اشحن لكم. وحاول انك تقول لكل اصدقائك انه يجوا على القناة ويشتركوا ويشاهدوا الفيديوهات تبعنا ويساعدونا ويعطونا لايكات، ومشان نكتر اكثر واكثر. بخليكم على المقطع، و game كتير كتير حماسي وجدا قوي، وجربنا ال mode جديد، ال mode اللي تكتشف اماكن الاعداء وينهم والرادار وكل شيء حلو. okay، خليكم على المقطع ومشاهدة ممتعة. ورانا واحد، ورا عندي. ثواني ثواني. لا شرفك. لا تبوش، مشيت انت. لا لا loot loot. scope 8 على ال shotgun ركبه يعني؟ جيت واحد ورا. ثاني ثاني، خليه يجيب الخوذة تبعه اذا فيه. جت ترى ما راح يبينوا هون. بين امشي. بعد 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 بعد، لان كلهم بعد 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 بعد. على الدرجة واحد. بعد شوي بعد شوي. يا زلمه شنو هاي المضرطه يا زلمه؟ shotgun، شايل ال shotgun يا زراب. ماجيك، اسمه ماجيك. team ثاني؟ لا تركي، ما شو وضعه. سيارة عندي، سيارة عندي، واحد عندي. Enemies ahead. لا محترف. سويت انا. شوف وين بين، بين هون. وقفون خلينا ننزل ترى. قدامك مباشرة. كفو. ابلع ولا حاطين كار. واحد قدامنا، واحد بالبيت عنده قدامنا. team team team. واحد واحد علي على اليسار. تعال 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 تعال. انا اخذ هاي تلة ونزلت الرادار. نزلت الرادار انا. بس عند البيت هذا. هذا. ايه قدامي. يا زلمة اخ من طلقة، اقسم بالله زراب. ثانية 11 ثانية. انت لا تزيد، انت لا تزيد. طيب يلا نروح. بس خلينا نشوف وين؟ اقسم بالله. تعال نسوي لنا حرب. ثانية نزلت رادار. ثانية. فوق السطح ماسكين. تعال بار ثواني. تعال اعمل لهم حركة. حركة بابس نسوي. ولا لو تجي كفو. ثواني كمان. نبلع. وين كنت؟ وين قلبت الدنيا عليك؟ عندي 11 عملة تبع شو اسمه؟ يلا. شو اسمه الثاني؟ برونزية. ذهب. يلا خلينا نمشي. سيارة ثانية كمان. تعال عندي. تعال البيت واضربها مشان هدول. ضربها هيد شوت بس ما عنده قوة اللي عنده ام. اوه اثنين. Enemies ahead. ثواني بس خليني اعبر شو اسمه. هدول عم بيطلعوا حالهم يسار. ثلاثة انتبه. شوف. شوفوا. سيارة هون كمان. Enemies ahead. Marked a location. هذا اللي هون خلاص bye bye. Marked a location. بس السيارة وراك ما يشوفك ما يضربك، انتبه. عند البيت اللي حاله هناك. فيكم واحد هون، فيكم واحد هون، يمكن باقيين. Mark location. هون فيكم. Mark location. هذول ثلاثة وشفت سيارة راحت لهون. Okay. في شي واحد هون تحت، عندي. ثواني. وين؟ Enemies ahead. صرخوا؟ لا. Enemies ahead. نزلت له nade. وين؟ لا هو هذا اسمه، هو اللي راح. Marked a location. كانوا اثنين هني. يبل عليك. Marked a location. راح يروح عنده. Marked a location. هدول لازم يجوا. ها؟ في هذا. هون. Marked a location. كفو. وين؟ Enemies ahead. ما مستحيل. راح يطلع. انا اعطيني شوي طرف اخضر. هذه 100 بس. خوت. جاتك رادار؟ انت لا تزود. Mark the location. انا زودت. Enemies ahead. عدي عدي عدي. لازم يجوا، الطريق مو بال zone. اجوا. زتت رادار هون، خاف تكون بالمي ثاني. Marked a location. zone ها لسه عندنا واحد، لسه عندنا. مات بال zone. باقي اثنين. لسه اللي قدام نط يضرب اليد. بس انا خليني يجي الرادار. شايفه باش عليك باش عليك. اقسم بالله صار عندي lag بنفس الثانية، وربي صار lag انا وهيل.